الرجيم. يا أيها المسلمون، فيا أيها الشباب، فيا أيها الحاضرون والحاضرات، أيها الإخوة والأخوات، أيها السلفيون والسلفيات، إن شاء الله تعالى أحييكم بتحية دار السلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا اليوم المبارك، اليوم 12 من شهر شوال من عام 1442 هجرية، على صاحبها أفضل الصلاة وأزكى التحية، نجتمع بكم في هذه البقعة المباركة في هذه الحية والمنطقة من هذه العاصمة أديس أبابا. إن شاء الله نسأل الله تعالى أن يجمعنا بخير، وأن يسدد خطانا، وأن يرزقنا الاستقامة على الملة والسنة، وأن ينفع بنا العباد ويفتح بنا البلاد ويقمع بنا الفساد، وأن يجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائه حربا لأعدائه، نحب بحبه من أحبه ونعادي بأداوته من آداه من خلقه. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم، لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعلهما ملتبسين علينا فنضل يا أرحم الراحمين. እና ያው ተከበራችሁ ወንድሞቻችን እህቶቻችን ወጣቶች ለዲንም ለዱንያም ለኡመቱም ለሱናም ለመንሐጅም አላፍትና ከወዲህ ወክልና አላህ ኸሊፋን ያደርጋችሁ ወንድሞቻችን አልহামዱሊላህ እንኳን በዚህ በተከበረው ቦታ ለዚህ ለተቀደሰ ዓላማ እንኳን አገናኘን ይላለው። አልহামዱሊላህ ረቢል ዓለሚን። ከዛ በመቀጠል ያው እንደሚታወቀው አላህ ጀለ ወዐላ ይሄን ዲን ከጥንት ጀምሮ እስከ ዛሬ ሚያራምዱና ሚያንቀሳቅሱ ለዚህ ጥብቅና ቆመው ቀንና ሌሊት ሳይሉ የሚተጉ ህዝቦችን ፈጥሯል አላህ ጀለ ወዐላ። كما قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله يبعث لهذه الأمة في كل 100 سنة من يجدد لها أمر دينها، أخرجه أبو داود. الله جل وعلا بتليل إلى أمة المحمدية بي كفل زمانات لاي يعني يدينون قداي يجدد ميادس يترصاون مياستاوس يموتون هياو ميادرق يتنشاففون ودقت تنياو منقد مملس وين مملسو بي جزي خلق أشوار الله جل وعلا مصداقا لقول نزلنا الذكر وإنا له لحافظون، إنه إنيا نتلقون تقصاد قرآن أوردنوال إنياونن من تبقى ولا إنياونن من تبقى وسيل زنبلو سايوت علافتنا واستدلت كتاب شريعا من تعريف الغالين وانتهاء المبطلين وتأويل الجاهلين يمي تبقوا عالموشين الله جل وعلا يمرع السؤال النزي كسنة يوطوتن وده مسمر أسكبال بدي الله ليلة عم بتو ملتفوتن يعني القرسسو يعني سالو شبهة يلبتن شبهاون بهجة البينة ودليل النير يسوق جدال انده بما درقوا إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. اتش مدرس كالش وين مسلموش مؤمنوش بمدرقات اسكال درس اندزي الذين دفاع نيادرقوا سووشن الله جل وعلا بيجيزيو يخلقات شوال. نسأل الله تعالى أن يجعلنا منهم كالنسوقات وكالنسوقار الله ያድርጋል። በመጀመሪያ ደረጃ ለተኛው ጉዞአችን ቅድሚያ ልንሰጠው የሚገባ ነገር አላህን መፍራት ነው። قال الله جل وعلا في محكم التنزيل أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون። እናንተ በአላህ አመናችሁ ህዝቦች ሆይ አማኞች ሆይ አግባባዊ የሆነ አላህን መፍራት ፍሩት። ዝም ብሎ መፍራት ሳይሆን አግባባዊ የሆነ መፍራት ይላል። እናም ወላ ተሙቱና ኢላ ወአንቱም ሙስሊሙን። ይህንን እምነታችሁና አቋማችሁን ዲናችሁን ላልተወሰነ ጊዜ ይዛችሁ እንደ ወረት እንደ ፋሽን ምትለቁትና ከሱ ምትለዩ ሳይሆን እስከ ለተሞት ምታዛልቁት የሆነ መፍራት ፍሩ ይላል። ሰለፎች ይህንን አያት በብዙ መልክ ፈስረዋሉ። ሐቅ ቱቃቲሂ አን ዩጣዕ ፈላ ዩእሳ፣ እሺ ሊባል ነው ላይወነጀል ነው። ወአን ዩሽከረ فلا يكفر لما سدنوا لا يكادنوا بزوه يدوالو من البس زرزرتا لالقبا يتشلالو اتقوا الله حق تقاته أقبابا يوانا مفرات الفروس كذا دمو ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. مسلمون ستون نجي أتموتوا إلا إيه فمن حاجاتشو بأقواماتشو بحق لاي إنو يالنا الله جل وعلا
መጀመሪያም አላህን ፍራ ያን አላህን መፍራት ደግሞ እስከ ጥግ ድረስ አዛልቀው ይላል ምንድነው አታወላወል አታወላግድ فإن دين الله واحد ولذلك يقول السلف رحمهم الله من يلالو إياك والتلون فإن دين الله واحد انديسس كما قياير تتنقق يا الله دين عندنا لك كل يوم تلون فترك ذلك يجمل إلال بأيقر انديسس من لواوت على الليه يهن متى وشان اللي هذا إلال عربوش وعلى كل حال اتقوا الله كتقات ولا تموتون إلا وأنتم مسلمون اتق الله بتوحيد الله انفرا توحيد بأسبابه اوق تمار تعنس شركا اوق تمار تتنقق ህብረተሰቡን እንዲጠነቀቅ አድርግ ሽርክ ያቀራ አይምሰልህ ሽርክ የተስፋፋ ነው በሽርክ ዙሪያ የሚናገሩ ጥቂቶቹ ናቸው አንዱ አንደበት ይናገርና ፋሲረን ቆቆታል ይተዋል በቃ ይላድሮ ተናግራለሁ ማን እንደዛ ያለ ወአቡድ ረበከ ተያተከ اليقين ነው ስለ ተውሂድ ለመናገር አስፈልጋል በአንድ ሳይድ ብቻ አይደለም በአይነቱ እንደ ቦታው እንደ ጊዜው እንደ ሁኔታው ስለ ተውሂድ አስተቢር ስለ ሽርክ አስተቢር ራስህንም ከሽርክ አዲን ቤተሰቦችህን አካባቢህን በሀገሩ ያለው በዓለምም ያለው እስከቻልክ አላህ በሰጠህ ተስጦና አቂም ቁድራት ከሽርክ አስጠንቅቅ ተውሂድን አስተቢር ትልቁ የአህለ ሱና ወልጀማዓ የሰለፊያዎች ያኒ አብረዝ መለያ ምንድነው በተውሂድ ፎከስ አደርጋሉ በሽርክ ዙሪያ ፎከስ አደርጋሉ ምክንያቱም ሙስሊሞች ሁላቸው ሙሽሪኮች ስለሆኑ አይደለም ሊሆኑም ይችላሉ ሳያውቁ ማለት ነው ሌላ ደግሞ ባይሆኑ እንኳን ሽርክን ካላወቀው አይቀሬ ነው ስለሄዳ መዘፈቅ ምነው ሰሃባዎች ከነብዩ አንድ ቀን እንኳን አሳለፈ አንድ ቀን እንኳን ያሳለፈው ቀላል አይደለም የተወሰነ ቀናታት አሳልፈው የውም ፈትህ መካ ወደ ሁነይን ዘመቻ ሲሄዱ አጋጣሚ ቀደም ሲል የነበሩበት የእምነታቸው ሁኔታ ትውስት አላቸውና እጅአለና ዛት አንዋጥን ከማለው ዛቱ አንዋጥ ብለው ጠየቋቸው ለነዚህ ሰዎች የሚያመልኩት ዛፎች ዛለ ተበሩክ ብለው የሚያንጠለጥሉበት ነበር ይላል የቁርቁራ ዛፍ የሚባል ማለት ነው ለኛም እንደዛ አድርግልን አሏቸው الله أكبر إنها السنن قلتم والذي نفسي بيده كما قالت بنو إسرائيل لموسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة بلو بطعم قطع بلو أكابدوا من لا شطوا الشويلة إذن انقدياو بدعة تساهل الناس في أمر البدعة تساهل الناس في أمر الشرك بشرك ودان دمان نم قلال هذا الرقنو عندنا شرك فاشنا على شرك زي دلم شرك تناقر بلو ميلان عندنا تناقر رالي بقانيال ميلان لا ولا تمسي تسرى هلهم سيرتوي من نقر أسفل لاجينو يو شريعات سنة تقالاي بتوحيدنو عبادة وتوحيدنو بيقنباو صلاة وتوحيدنو زكاة وتوحيدنو بل يمنهجو قنجو توحيدنو انتبه اعلموا أن أعظم وأبرز المنهج السلفي هو التركيز على العقيدة الإسلامية يا سلفوش منهج تلقوا من لي يمندنو بعقيدة على سكرة مادرك هذا هو أعظم التقوى تلك الله المفرات مالك بتوحيد لا يفوكس ما أدرك الإخوة الكرام أيها الشباب أيها الحاضرون أيها المستمعون جعلني الله وإياكم من المستقيمين على الحق ونفع الله بي وبكم العباد وفتح بنا البلاد وقمع بنا الفساد إنه على كل شيء قدير كذا كشركة التنانسة تقاراه دمو كتوحيد التنانسة بسنة سيجمر سنة مالتك توحيد سنة يسنة قنشو توحيدنا يبدأوا قنشو من دنو شركنا كما قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى أصل السنة عبادة الله وحده لا شريك له إلال يسنة جند ويمقنشو الله المجزات من امسى الشارك إلال فجعل عبادة الله الخالصة من السنة برأس السنة الله ترتر ومجزات كسنة أدرقوا بلوم يسنان قنشو وانو ندرقوا وأصل البدعة الشرك لا يبدع قنجو شركنا وأصل البدعة الشرك لا سواء كان شركا أكبر أم أصغر لا شركا أكبر ميهن شركا أصغر ميهن يبدع قنجو شركنا ولا انتبه وقد قال الإمام البربهاري السلفي المجاهد في كتاب شرح السنة وعلم أن الإسلام هو السنة والسنة هو الإسلام على هو إسلام سنة إسلامنا فلا إسلام إلا بالسنة ولا سنة إلا بالإسلام
إسلام مالت والإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله إلى آخره والسنة هي اتباع رسول الله صلى الله عليه وسلم فكما أنه لا معبود بحق إلا الله بأونت من ملك الله بكر إن دليل له فكذلك لا معبود فكذلك لا متبوع بحق إلا رسول الله بأونت من ملك الله بكر ما من دليل له بأونت مكتلت كنبي محمد بكر صلى الله عليه وسلم يلمنا وهذا معنى لا إله إلا الله محمد رسول الله ولا إله إلا الله هي الإخلاص الذي هو شرط من شروط العبادة محمد رسول الله فهو المتابعة الذي هو شرط من شروط العبادات نزل تآذنوا سنة كتوحيد قال اجب قرنية الله سنة كتوحيد قال اجب تسسر الله توحيد كسنة قال اجب تسسر الله شو عندنا دوشو ربما بتوحيد طرو ليون إشلال هذا منهج سمتا بمنهج يودق ليون إشلال وبابا نيدل نزي قدلون ومالذا إذا شوهم إيمانات شو قدلون لابد أن تطبق التوحيد مع السنة توحيد كسنة عند لا إذا مدفات تطبق بها توحيد إذا سنة من توحيد الكتاب وتكفرون ببعض هنا بكتاب وكفيل تعمنا الله شهنا وتكفرون ببعض وكفيل تكيد الله شهنا إلى الله جل استفهام الإنكار بلوتها فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي إلى ينمي سرة من داعي دلم ورث إنجيلا وبالجملة أيها الإخوة الكرام أيها الشباب أيها الوارثون في البلاد والخلفاء في العباد في المستقبل اتقوا الله تعالى في أنفسكم اتقوا الله تعالى في توحيدكم بتوحيد ذريا جرى توحيد ترستوال توحيد يركسوا إنما أنهم قلال يدرجوا سلا توحيد من ناقر بيتو برسم ده مهالا قرنت يوانا فاشل الله فبنا قادر قبيا سايونا إني أنسوات شالو للا دمو بسنا درحال أعظم التقوى هو تحقيق التوحيد وأعظم التقوى تحقيق السنة سنة فلا تغلب إلا بعلم بوقت انجي اتقوا الله تعالى الله المفرات شركة تنقذ الله المفرات مالت بدعان تنقذ الله المفرات مالت يبدعان سووش تنقذ الله المفرات مالت يبدعان سووش باينات عشو يعني ما تنقذنا ما وقع ما تناس ما استنقذ هذا هو التقوى ليس السكوت عن أهل البدع والهرس على جمع الكلمة من السنة كما يفهم الكثير من المفتونين والمغرورين إنه سنان مبررات متو أهل البدعان من ناقر المتو كأهل البدعة ما استنقق المتو سووش بجازم بلن أقبس بسن عن دارق المهيد سنان وبلو ميد سووش ليس هذا من الدين بل هذا تغرير ما بربرنا ما استعلنا الله جل وعلا ألقى الله المسؤولية الكبرى والأمانة العظمى على كواهن العلماء والدعاة والمسؤولين أن يبينوا الحق للناس الله جل وعلا بدعاته بعلماءه بأهل العلمه تكشالات اللي فلافسنا إلوباتهم لسووش ያለውን ሐቅ ባይነት እንዲያብራሩ ካለ البدعዎች እንዲያስጠነቅቁ ይህ ማለት ليس اعتداء وليس خيانة وليس تفريقا لصفوف المسلمين የሙስሊሞችን መንገድና አንድነት ሰፍ መበታተን አይደለም በል ማጠናከር ነው فلا تتهدوا الصفوف ولا تتهدوا القلوب إلا بتحقيق الكتاب والسنة وكشف أهوال المبتدعة ونصر أهل السنة የሙስሊሞች አንድነት ሰፋቸው አንድ የሚሆነው ልባቸው አንድ የሚሆነው ጉዞአቸው አንድ የሚሆነው አላማቸው አንድ የሚሆነው አጣጫቸው አንድ የሚሆነው ቁርአን ሐዲስን በአግባቡ ሲትረዳና ሲታረጋግጥ ነው ከዛ ደግሞ የሰለፎችን ማንነት ሲታንጸባርቅ ነው ከዛ ደግሞ የአህለል ቢድዓን ማንነት ለሰዎች ብጥርጥር አድርገህ ሲታስተምር ነው አለባብሳ ብትሄድ ግን ጉድህ ይፈላል የነገ ኢለት ይዋረዳል ዱንያም ለውርደቱ እየመጣ ነው አጭበርባሪዎች ዱንያም ላይ لسم سايهدو عندهم سايرامد إيايين له يا الله وسنة الله في خلقه ولا سيما في الملبسين أن يكشف الله زيفه برباريوش على بام سومي هيدوس إن الدين الله ولو سيادروا الله يبدأ لتأتشوع وقد قال علماء الحديث من لالو عند سو حديث بلنيج جزي بصور جزي تدبقوا في واش الله الدبابا يا والقوارير لمن دينون لما تطبق واسنا حلافتنا يوسد جيتا سلهون الان
وبالجملة أيها المسلمون اتقوا الله تعالى في العقيدة، اتقوا الله تعالى في السنة، اتقوا الله تعالى فيما يسيء إلى العقيدة وإلى السنة. إنه عقيدنا سنة ينقششنا معلنا ميبوتك يهون النجر وميجرسس يهون النجر بما وقت الله أرسله. إيه إن تتاوقوا الله المفرات إذا تشوهال الله انكفران لابد أن نعمل أوامر الله. الله انكفران تزادون فاطمة لن اسكتال فاتقوا الله ما استطعتم له. الله انكفران يكلكل النجر يعني كلية كتلنشو اسكتلقوا مالنا إن تنقق على اسكتال مالنا هولون قد تزادوا اسكتالاتنا عند شريعة التزاد وانجلوا توت بيتشانو اسكتالات بالنجر إلا مجنات ما تو لتلنشو لتلقوا لبرتوم لذكرهم قال ما تو بيتشان ما ساد نقول بس ميشا فاتقوا الله ما استطعتم نوميدا. وللجملة أيها المسلمون أيها الشباب اتقوا الله تعالى والله إن هذه نعمة إيه تلك إيمان وبهجراتين والله تكثير من الدعاة التكثير من الدعاة لا من الشباب لقمته ذكمته كدعاته تشونه كوطاته أيضا وطاته والله كلمة قبل جزيون سوته عفون كفتو هودون أسفيتو ساعتون سوته جزيون سوته يمتانم ولكن تكلم يعطاك مياسيدو تتفق الزمن تلقوا خسائف وتلاقي بوثاني أكثر نجار بينور إن داعراتين والله سنت فساد بعلبة أجر إيه شباب ماجنت إيه شباب هلو سلفي جنتين فلقوا مالن سلفيا منجر من دولة فلقوا لمرنا لتتامته يعلون هكذا إنتو كج كالا درجن باطلوا بواطلنتو كج كالا درجن تلبيس من نادر كهونا من نادر رب كهونا والله الله يكتوك يتعتيك أنا الله بدنيا له مكتفتنا وربنا سلكوا مكتفتنا دون تاكله عندي لبنا دوراتال نعو أزاغ الله قلوبهم. وقال شيخ الإسلام تيمية من ترك الحق لهوى فيه فإنه يؤميه ويسمه ثم إيش يغير قلبه فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم آله مياوقونها لسميته بلو سميت سبالتك مهم على سميتنا لبهيرهم على سميتنا لكبرهم على سميتنا لمركز لمأكلهم على سميتنا لسلطانه بلهم على سميتنا بيتشا الله ما يفقدوا لهنا على ما بله حقون مالتنا متووك هنا من أرقال أيننا سورها كذا مننا يادون قرها جورون دون قرا درجها كذا ملبهن مننا كونتور يا زوروان فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم كهقوا زنبل سينو لباتشونهم زنبل كربت هذا الرجل إلال الله جل وعلا كاوقوا تقمالنا زور سينو كذا صرف الله قلوبهم لباتشورهم تنانتنا فلا يرى الحق حقا ولا الباطل باطلا حقنا بلو علم باطل بلو علم تنانتنا باطلنا لو زاري حقنا بلو تنانتنا حقنا بلو باطلنا بلو. ولذلك قال السلف إن الضلالة كل الضلالة أن تنكر ما كنت تعرف وتعرف ما كنت تنكر عنه. إمبيت مالت متو بمتو أدغنيا وتلقوا إمبيت مالت تنانتنا معروف نوالكو معروف مالت طرو نجر مالت توحيد سنة سلفية منهج إبادة طاعة تبلو متوقعوا النجار تنانتنا باللبت الرداو نبر ودستون تسبت نبر طرونو بلت النجار نبر يا الله لله نهاية تتقم نبر داري من مبرر ساينور يا أكال ساين ملس وأنت بس تناجركوا الناس هرجوا نبروا نجار ستة مرة جاء ساتر رجاجد منهم ساتر كونتم كيرا هاي طرونو سنانو توحيدنو عقيدانو بلو مالت إهونا ولا نسلفوتشو فقابان إذن. وقال شيخ أحمد بن يحيى النجمي رحمه الله تعالى وكان من العلماء المعروفين في الجرح والتعديل وفي كشف زيف المبطلين وفي نسر مذهب السلفيين يسلفوتشن مذهب السلف الصالح يتوقع سونو يا تنش أمس يا قوال من النو يالوس يمني قرم قالات تراجروا سيجمر حق مرنو حق مرنا لا نترك الإنكار على المميئ حرصا على جمع الكلمات بمميئ على إنكار مقاوم أنتوم سووشن انت بسيبان دايك بتاتلو بمير قبتنا ليلة قالات دمو شيخ مقبل ابن هادي الوادي مهندس الديار اليمنية ذاك الزاهد العابد المجاهد من ميجر مقالات تناقروا أهل السنة والجماعة ليس فيهم تشددنا ولكن الناس
ألف الميوءة كلمة والله ذهبية ورقم نجد أهل السنة والجماعة إسكهونوا تشدد يلباتشو ملال ما كرر يلباتشو جن تقدروا من دنو ولكن الناس ألف الميوءة من دم الله ثالث لم دوالونا سلذي كالمدوس من لا ثالث لساتنا تنش وطعي على نقرسين نقر من يهونالو يبرج قال أنا تو أنكر لا يا رزال تنش يهونا فكرة على تكفير فكرة على هدادية فكرة على ولا لب بس وردوا على إذا تزفوا وردوا مريء لا سنفت فتوا على إذا تنش إندسي على سنفت أفتونا يالك ألا أو من نقر ونقر أطر لبتال يتكسين أقام على ولا وين دموت مش هدادية أقام على ولا يفرجال لكن أنتم عندنا حق زنبلة من النقر ساتل كفتو مشهد أيتشالمنا نقدر كده ونش نقدر ما قال الشيعة تلفبتنا تعبيلا كذابوالات عقتي زالة حقمهن أيهن وهذه قائدة أهل البدع منذ القدم كدروا جمروا ملأ قائدان أنبياء الزنبلا إذا أن نقبل ما رواتشو ساهر مجنون كذاب إلى غير ذلك سلهون الله النفرة الله كما فرات عنده من دنو حق المردات حق يتندهون ما وقنا مكتل سنان مردات يجندونش أو كان مكتل بدعان من دلنا أو كان متنقق إنما استنقق من عينة يت كان منقر إن دلنا أو كان مالته وهكذا منهج أولا المنهج والعقيدة منهج مالت محل النهج زمان النهج مكان المنقد مالته الكهيد مالته طريقة مالته منهاج مناهج عندنا شو معناه شو لكل جعلنا من في شرعة ومنهاج شرع مال قدر ومنهاج قدرنا مال فرائد وسننا إلى منهج مالت أشمل وأوسع من العقيدة كل منهجي عقدي وليس كل عقدي منهجية عقيدة يالله له منهج الله مالت أنشل عقيدة يالله له سلفي للنلا أنشل نباجل وليس هذا تفريقا كما يفهم البعض ولكن كل منهج سلفي عقدي وليس كل عقدي سلفيا ومنهجيا إيه لا يلوي الناس منهج مالك أتقاه لنتناوي إسلاماوي جوز أتقى لا مالن إبادان عقيدان دعوان رد نقد معاملان سنمقبار هلن تناوي إسلام يوكل قالات مالتنا منهج مالت وأما عقيدة مالت وأناونو بعقيدة بالله زوريا مئات أنتين ولذلك أهل السنة والجماعة مقلت يا جماعة جمرة من دنو بعقيدة يهوناي عقيدة بأقبابه وما يضادها تقاراني شرك سنان بأقبابه وما يضادها من البدع بسب في أسكام تعلق كذبوا هلا عنده نيتاو يقتل اللون يا في كل زمان شبهة تثار شبهة ولكنها تكشف وتقلع وتقشع بإذن الله فهي جزء بدعوش بجتاوش من دناو بك لالو نقر كده يقرصفالو يقففالو يوقدالو هي الله سناو وهذا معنى قوله جل وعلا إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له الحافظون يا بهاجراتين إيه وبثلاث بدي بثلاثة أمت وسط سنة بك مالك كجمر بوهالا عقيدة بك مالك كجمر بوهالا يتلاقي أنجاوش مطول كالذي سوت مكاكا من صفوف هؤلاء أدموا سيرة الدجا بدعا بهونم بهاجراتين لا ينبر بهيلت قل الحمد لله توحيد سيمتا يسوع شكر تعوقنا نكتلت أناساناتشو كذابوا على يتوحيد سووش متوا يسنا قب والحمد لله بز وطوا فذا فتنة ومتا فتنة الإخوان متا يا فتنة الدادية متا فتنة ثلاثة فرقاوش متوا ثلاثة فتناوشين أستناقدنان ثلاثة فرقاوشين أستناقدنان بيا جزء لا برنامج تيزوال بيا جزء رد تدرجوال يا وتنان تنا كينا جانا برودمو زاري ثلاثة ونيو متا وقياوتيتو بس أنا في اسم ابجا يا زو أكلوا شال هي جدنا مرنا وياچوالو مر حق مرنا حق ሆኖ ሚዋጥለት ሐቀኛ ካልሆነ በስተቀር አይዋጥለትም ወይ حق ولو كان مرا እንግዲህ ያው አይተናል ወደ ዛለ መሄድ አልፈልግም ጊዜም ስለሌለ ማለት ስለ ሀጃውራ ማይታቸዋል ብዙ ጉድ ፍትፍት ተካሄዷል ያው ለይቶለታል ያሊ ከመን ሀለክ አንበይና ነው ከዛ እንግዲህ ይኳርም ብዙ ተካሄዷል ያው ከዛም ለይቶለታል ያሊ ከመን ሀለክ አንበይና ነው ከዛ እንግዲህ ያው ሰለፊዮቹ አልহামዱሊላህ ወሰጥያዎቹ ጥሩ ይሄድ ይያሉ ያው እነሱ ወደ ሁለት መካፈል ሁኔታ ታየ
ወደ ሙመያዎች ከሰለፊያ በሰለፊያ ሽፋን ወደዛ ቀለጡ ወረዱ ድሮ የነበረውን አቋም ቢላ ሙበሪር ምንም መረጃ ሳይኖር ያቀዛቀዝ ያለሳለሱ ጭራሽ ሰርዘውት ሌላ የድሮ ይቃወማቸው የነበሩ ፍርቃዎችን መንሃጅ ማንጸባረቅ ከነሱ ጎኑ መቆም እነሱን ማወደስ ለነሱ ዲፋዕ ማድረግ ወደ ሱና ያሉትን መተቸት መወረፍ ሆኖ ተስተወለ አልহামዱሊላህ በዚህ በሁለቱ አመት ላይ ተማሰለ በተለይ አደባባይ ወጣው ማለት ከዛም በፊት እቅዱ ቀደም ሲል ከሰባት አመት በፊት ነበር ግን አደባባይ መውጣት ጀመረ ሁለት አመት ይሄው ደርሶታል ማለት ነው ሁለት አመት ሊገባ ነው አልহামዱሊላህ በከፊል ይሄው የተረዳ ተረድቷል በመሃል የቆመ ማለት አልহামዱሊላህ ወይም ወደዛ ወይም ወደዚህ እያለ ነው በዛም ላይ እያለ ደግሞ በመሃል አንዳንድ ወንድሞቻችን የድሮ የነበረ አቋማቸው ካለምንም ምክንያት በቂ መረጃ ሳይሰጡ በቂ ምክንያት ሳይኖራቸው የድሮ አካሄዳቸው ልክ ነው አይደለም የሚል ነገር ፍንጭ ሳይሰጡ ያው እንግዲህ አንዳንድ ወንድሞቻችን አወቋቸው ዓሊም ናቸው አይደለም እሱ ሌላ ኬዝ ነው ነገሩ ሰው ዓሊም ሆነ አልሆነ አይደለም በሱና ነገር ግን ያው ዓሊም ካልሆነ በቢድዓ ላይ መዘፈቅ እጅግ ይፈጥናል ምክንያቱም መሳሪያ የለውምና ይከላከልበት ከዛ በፊት አሁን የሚነሳው ሹብሃ ወንድማችን ባለፈው ተናግሮታል የዛሬ ረጀብ 9 እዚህ አካባቢ 3 ወር አካባቢ እዚህ ቦታ ላይ መሰለኝ ትንሽ ተሞክሯል አሁንም ይሄ ሹብሃ በጣም አደጋኛ ስለሆነ ሊጠቀስ ይገባል مسألة الجرح والتعديل يميل مسألة الجرح والتعديل يميل أجندان يتماثل له ميدياهم يتماثل له وطاعتهم بزو شبهة يتعربتنا إن الزام أكالوش ينياو تقسنا ومن شنتاቸው ገትረው ዛወተ ሰለፊያት ያማሸሹና ያቀለጡ ነው ቢሎም ሰለፊ ወይም ከሰለፊነት አቋም ትንሽ የወረዱትን ያወደሱበት ሁኔታ ይስተዋላል ይሄ ከማንም ሚስተወር ነገር አይደለም በዚህ ዘመን መዋሸት አይቻልም hatta ሊዋሽ ቢል አንድ ሰው መሰረቱ እንደ ኢስላም ውሸት ፍጹም አይቻልም الا لاعذار محدوده ተወሰነ ዑዝር ካልሆነ በስተቀር ነገር ግን ሸሪዓው አይቻልም ቢለው እንዳው ሰዎችን ለማያዝ ሊዋሽ ቢባል ጊዜው ያስኬዱ ሆነም ቀረ ሐቅ ተናግረህ ውጣ አላህ በሐቁ ይረዳሃል يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين